السلام عليكم. دونك في هاد لا فيديو نشوفو شنو هو الفارياتور دو فيتيس، كيفاش تلقاو الشيما دو كوموند ديال الفارياتور والبارامتراج. دونك بالنسبه للفارياتور كاينين بزاف انواع، دونك كاينين على حساب بليزيور تيب اللي تيكونوا في الاندستريال. دونك لو بليز امبورطون هو الكابلاج، والبارامتراج بيان سور على حساب كل تيب. لو فارياتور دو فيتيس نهضروا على ديال الالترناتيف. دونك تيكون ان رودريسور اللي يحول من الالترناتيف للكونتينيو، تيقد يكون مونوفازي ولا تريفازي، وفلتر باش يفلتري لا طونسيون كونتينيو، واندولور باش يحول من الكونتينيو لالترناتيف باش يعطيني اون فريكونس فاريابل فيغ لو موتور. وكاينه ابار هاد لي زيليمون دو بويسونس هما اللي تيتقراو في لا تيوري ديال هاد الموديول. كاينين لا بارتي كوموند، يعني كيفاش تجي لي زامبولسيون اللي تيجيو لي تيريستور بوغ افواغ اون فريكونس فاريابل على سورتي. دونك هاد لاشين دو ريغولاسيون اللي كاينه على الانترن ديال الفارياتور دو فيتيس، دونك فيها اون بارتي كوموند تيعطي لي زامبولسيون. كاين ان كومباراتور اللي تيكومباري لا فالور ديال لا فيتاس دو سورتي مع لا فيتاس اللي عطيتي في الكونسين، و تنحسبوا ان كابتور كي ميزور لا فيتاس دو سورتي ويحولو سو فورم اون طونسيون pour la comparaison. Donc il y a une chaîne de régulation interne à part la partie puissance. Donc في الموديول تيتقرا سولمون لا بارتي puissance اللي هي لوندولور والرودريسور، وما تيتقراش لا بارتي كوموند. دونك هادشي اللي كاين بوغ لو فارياتور. دونك بالنسبه للبراتيك هذا هو اللي مهم عندنا في هاد لا فيديو. لا براتيك كاينين جوج حوايج مهمين في البراتيك. اول حاجه هي البارامتراج. دونك البارامتراج تدخل المنيو تلقى لي منيو ديالك، هنا كاين السيت بوغ لو ريغلاج، دي ار سي بوغ لونطرينمون، اي او بوغ اونطري سورتي، و سي بوغ لا سيرفيونس. دونك تكليكي على السيت تلقى فيها حتى هي تدير اونطري، تلقى بزاف لي منيو. دونك لي منيو هما اللي مهمين بزاف، هما لو كورون نومينال، l'accélération, décélération, low speed, high speed, donc les paramètres SP3, SP2. donc كاين دي بارامتر اللي مهمين خصهم يداروا، والاخرين تيبقاو دي بارامتر دوزين، دونك تيبقاو الريغلاج ديالهم ستوندار. كاينه الحاجه الثانيه اللي مهمه في دونك البارامتراج ماشي مهم بزاف، حيت تيختلف سويفون لو فارياتور، يعني كل فارياتور عنده كاتالوج ديالو فيه البارامتراج ديالو، يعني الطريقه باش تبارامتريه. هنا كاين نوسيون على البارامتراج في هذا ليكزامبل هذا. دوزيام شوز اللي لازم نهضروا عليه في لا بارتي براتيك هو الكابلاج. دونك الكابلاج تحتاج شيما دو كوموند وشيما دو بويسونس. شيما دو بويسونس هي هادي تتكون بيان سور ديال مونوفازي ولا ديال تريفازي، دونك تيتبدل غير واش مونوفازي ولا تريفازي. وشيما دو كوموند سويفون لو كيتشارج، يعني اش باغي منو نتا هاد الفارياتور، يعني شنو هي الفونكسيونمون اللي بغيتيه يدير هاد لو فارياتور، كيفاش بغيتي يجبريه لا فيتاس. الوغ بور كوموندي لو فارياتور كاين ثلاثه لي تيب دو كوموند. اما تكوموندي بار كونسول، يعني اما داك البيبيت اللي عنده تدخل للسات تلقى واحد ال اف ار، تكتب فيها لا فريكونس اللي بغيتي وتدير مارش تخدم لك ولا فيتاس اللي بغيتي، وستوب وانفيرسي. دونك خدام بالبيبيتر. دوزيام ميثود هو تخدم انالوجيك، يعني بالبوتونسيومتر. دونك فيه واحد ريزيستونس فاريابل، دونك برونشيها في لا بارتي بويسونس، و نفاريي ديك لا طونسيون من 0 حتى 10 فولت، يعطيني لا طونسيون لا فيتاس من لو سبيد حتى الهاي سبيد، وبيا لا فريكونس من 0 حتى 50 هرتز. تعطيني اون طونسيون فاريابل اون فونكسيون ديال لا طونسيون فاريابل. الوغ نقد نكوموندي حتى باغ اوتومات افيك ان سورتي انالوجيك ديال لوطومات. troisième type de commande هو نيميريك. دونك نيميريك لي زانتيربتور تنستعملوا هاد لي زانتيربتور هادو L1 L2 L3 L4، و لا تسد L1 تنخدمو في السونس افون، لا تسد L2 تنخدمو في السونس اريير. و لي زوطخ زانتيربتور L3 و L4 تنخدمو 0 تعطيني اللو سبيد، 0 تعطيني الفيتاس اس بي 3، 1 تعطيني الفيتاس اس بي 2، و 1 هو الهاي سبيد. دونك اللو سبيد نكتبو فيها مثلا 0 هرتز، دونك اون فريكونس صغيره. اس بي 3 تناخدوها حتى هي اون فيتاس، مثلا ناخدو اون فالور مثلا 15 او 20 هرتز، اون فالور موين. يعني هنا خصو تكون مسدود لانتربتور ال اي 1 و ال اي 4. بالنسبه للاس بي 2 حتى هي اون فيتاس بري ريغلابل، يعني تقدر تبروغراميها في الفارياتور. دونك ناخدوها مثلا 30 هرتز، دونك نقد نكتب اي فالور اللي بغيت. دونك خصو يكون مسدود L1 و L3.
و لا فيتاس هاي سبيد هو غروند فيتاس، دونك لا بلوبار غتكون هي 50 هرتز اوتوماتيكمون. ميم شوز هاد لي فيتاس هادو لو سبيد اس بي 3 و اس بي 2 الهاي سبيد اللي تيكونوا في السونس افون هما نفسهم تيكونوا في السونس اغيير. il suffit باش يتسد ال اي 2 على بلاص دو ال اي 1. دونك هادو هما هاد لو طابلو خصو يتحفظ، و بيان سور شاك فوا تبدل دوك لي فيتاس لو سبيد اس بي 3 و اس بي 2 على حساب لو كيت شارج اللي تيتعطاك. اما تيعطوك مثلا كونت فيتاس موين فيتاس بيتي فيتاس ولا. دونك في البدايه تنخدموا غير بلي زانتيريبتور، ومن بعد تنخدموا افيك كونتاكتور. يعني تيولي الكونتاكتور هو اللي تيتسد تيدوز ديك 24 فولت من الفارياتور يوصلها ليا يرد ليا للفارياتور. يعني دوك لي كونتاكت تيوليو هما لي كونتاكت ديال الكونتاكتور. دونك في لو كاي تشارج نخدموا بلي كونتاكتور على بلاص ديال هاد لي زانتيريبتور اللي عندنا هنايا. دونك لي زانتيريبتور تيكونوا سو فورم دي كوميتاتور في هاد ليكزامبل بحال هكا. دونك حنا غنخدموا بالكونتاكتور. انا نشوفوا ان اكزامبل ديال كاي تشارج. دونك ان كاي تشارج اكزامبل. دونك غنديرو مارش يخدم بتيت فيتاس، سي 1 غيخدم موين فيتاس، سي 2 غيخدم غروند فيتاس، و سي 2 غيسكت. الوغ تنختارو بعدا في الطاول د فيريتي شناهي بتيت فيتاس. دونك هي لا كاز اللي بالحمر ناخدوها 5 هرتز. ابخي واحد خصو يكون الانتربتور ال 1 بوحدو اللي مسدود. ابخي موين فيتاس يكون ال 1 مع ال 4 مسدودين، ناخدوها هي موين فيتاس، نقد ناخد اللي تحت منا. واخر حاجه هي كونت ال اي 1 ال اي 3 و ال اي 4 مسدودين هي غروند فيتاس. دونك هاد لا كومبينيزون غنعرف شنو هما الكونتاكتور اللي غيخدموا. دونك ال اي 1 ال اي 2 ال اي 3 ال اي 4. اول حاجه خصو تخدم ال اي 1 بوحدها. دونك ندير مارش يخدم ليا كونتاكت سميتو ال اي 1 بوحدها. ابخي باش ندوز من موين فيتاس نخليها خدامه ونخدم ال اي 4. دونك غنقيس سي 0 غيخدم ليا ال اي 4 حتى هو غيعطيني موين فيتاس. وناقص سي 1 غيخدم ليا ال 1 و ال 3 و ال 4. دونك غيخدم ليا لو فارياتور اون غروند فيتاس. ولا غنقيسو سي 2 غيعطيني لاري. دونك هاد لي زانتيربتور ولا هاد لي كونتاكتور تناخدو منهم انتربتور و تندوزو ليه 24 فولت و تنخرجوها للفارياتور. الاولى ال اي 1، الثانيه ال اي 4 والثالثه ال اي 3. دونك il suffit باش المره الاولى كيخدم ال اي 1 يعطيني اوتوماتيكمون لو فارياتور اون بتيت فيتاس. ابخي يتزاد عليه ال اي 4 موين فيتاس ويتزاد عليه ال اي 3 يعطيني غروند فيتاس. دونك هذا سي ميثود نيميرو 1 بالنسبه لو فارياتور. ناخدو اون نوتر كي تشارج. دونك ناخدو اون دوزيام كي تشارج. دونك كي تشارج الثاني خصو شاريو يكون قيس اس 2. اون فوا نديرو اس 1 غيمشي اون بتيت فيتاس حتى اس 3. ابخي غيمشي اون غروند فيتاس حتى اس 4 وغيرجع في لو سونس اغيير اون بتيت فيتاس تيرجع لاس 2. دونك لي كومبينيزون خصك تختار لي كومبينيزون اللي خصو يخدموا بهم. دونك غناخدو بتيت فيتاس هاد المره غناخدوها مثلا هي اس بي 3. دونك هي ليطاب 1 خمسة نديرو فيها 5 هرتز. ابخي دوزيام هي الهاي سبيد في السونس الثاني. ابخي ناخدو الهاي سبيد في السونس اغيير. الوغ لي زانتيربتور خصهم يتسدو. دونك يتسدو ال 1 مع ال. دونك نديرو يكون اس 1 اس 2 مسدود ونقيس اس 1. دونك غتخدم لي ال 1 مع ال 4. دونك ال 1 مع ال 4 هي لا بتيت فيتاس. ابخي ملي غنقيس اس 3 دونك هنا بيان سور ال 1 غنقيس اس 3 غتزاد ليا ال 3. دونك ال 1 و ال 3 و ال 4 دونك يوليو خدامين اون غروند فيتاس. اون فوا نقيس سي 1 يتحل ال اي 1 غيسكت وغيرومبلاسي ب ال اي 2. دونك غادي نسميوه اس 2 اس 4. انا نعاودو لا سيميلاسيون. دونك هنا خصو يكونوا مسدودين هادو بجوج يخدم ال 1 و ال 4. دونك هي ليطاب بتيت فيتاس. ابخي غيتزاد ال 3 دونك غيعطيني غروند فيتاس. ابخي اون فوا تورك على اس 4 غيسكت ال 1 وغيخدم ال 2 في بلاصتو باش يقلب ليا لو سونس اغيير اون غروند فيتاس. اون فوا تقيس اس 2 يرجع ل اس 2 غيعطيني لاري. دونك هادي الميثود شويه تري كومبليكي حيت فيها دي زانتيربتور اللي خصو يتسكوت ويعاود يخدم ويعاود يسكوت ويعاود يخدم. دونك تلقى لو شيما د كوموند ديالو شويه سي ديفيسيل. يعني خصك هادوك لي زانتيربتور ال 1 حتى ال 4 خصك تحترم امتى يسكت امتى كيخدم سويفون على طابل فيريتي لي زيتاب اللي تختار نتايا.
دونك نشوفوا اون اوتر ميثود. دونك اون اوتر ميثود تناخدو كونتاكتور واحد نسميوه بتيت فيتاس، كونتاكتور نسميه موين كوند فيتاس في السونس الثاني، وكونتاكتور نسميه كوند فيتاس في السونس الثاني. الوغ غندير مارش غتخدم ليا كونتاكتور كا ام ان، غنقيس اس 3 غيسكت الاول ويخدم الثاني، غنقيس اس 4 غيخدم الثالث ويسكت الثاني، ونورك على اس 2 تعطيني لاري. دونك هادي تري سامبل، يعني كونتاكتور واحد نقد نصوب به لا فيتاس كامله. دونك غنشوفوا لا ليزون ديالو كيفاش يدار افيك لو فارياتور. دونك نعاودو هنا لا سيميلاسيون. دونك خصهم يكونوا مقيوسين بجوج، تيخدم ليا الكونتاكتور الاول نسميو بتيت فيتاس، اس 3 غتخدم ليا الكونتاكتور الثاني في كوند فيتاس، اس 4 غتخدم ليا الكونتاكتور الثالث اللي سو كوند فيتاس في السونس الثاني. لا ليزون اللي غدار دونك هي نسميها لا ميثود رقم جوج. دونك الشيما دو كوموند اللي شفتو راه ساهله بارابور للشيما الاولى، il suffit تتبدل غير لا ليزون اللي غتكون مع الفارياتور. دونك غتختلف لا ليزون الاولى تناخذوا كل وحده تنديوها ال 1، الثانيه ال 3، الثالثه ال 4، كل وحده ديالها. مي هنايا تتكون لا ليزون في الميثود الثانيه شويه مختلفه، يعني ان كونتاكتور تقدر تجرب منه 3 خيوطه او 2 خيوطه غيمشيو للفارياتور. دونك باغ اكزومبل دونك الكونتاكتور الاول كا ام 1 نعطيه 24 فولت ونخرج منه 2 خيوطه ال 1 و ال 4 اللي هي ليطاب الاولى اللي اختارينا. الكونتاكتور الثاني غنخرج منه 3 خيوطه ال 1 و ال 3 و ال 4 اللي هي 1 0 1 1 اللي هي غروند فيتاس في السونس افون. والكونتاكتور الاخر تا هو نخرج منه 3 خيوطه ال اي 2 ال اي 3 ال اي 4. وبيان سور غنعطيهم الفوق 24 فولت، دونك نسيت ما كتبتهاش الفوق. دونك ال اي 2 ال اي 3 ال اي 4. دونك واش تعطيني اون غروند فيتاس في السونس الثاني. دونك هنايا بيان سور اون فوا يخدم فيتاس خصو يقطع الفيتاس اللي قبل منه باش ما تبقاش لا كومبينيزون ديالو تاهي داخله في الشيما. دونك بيان سور غتشوفوا الفرق بين لي دو شيما، غتلقى ان لو دوزيام ميثود سي تري سامبل وتحلك بزاف المشاكل ديال اللي كيتشارج. الوغ ناخذ اون تروزيام كيتشارج. دونك نزيدو ان طومبوريزاسيون هنايا. دونك كتدير مارش غيخدم غوند فيتاس، سي 0 غيخدم موين فيتاس ويتسنى 2 مينوت ابخي يقلب بتيت فيتاس حتى للسي 1. لي كومبينيزون اللي غنختارو دونك في بتيت فيتاس غناخدو الاولى بيان سور حيت فيها ان كونتاكتور واحد خدام باش من نقصو ونبروغراميوها على 5 سكوند، حيت الاغلبيه تيدير فيها 0 هرتز مثلا في اللو سبيد. مي ليطاب الثانيه غناخدو ال 1 مع ال 4 اللي هي اس بي 3، وليطاب الاخرى غناخدو ال 1 و ال 3 و ال 4. دونك هنا لي زيتاب قلبنا البيت فيتاس مع كون فيتاس. الوغ في الاول غتخدم ال 1 ال 3 ال 4، من بعد غتسكت منها وحده تبقى ال 1 و ال 4، من بعد غتسكت منها وحده اخرى. الوغ هنا غيخدموا بثلاثه، يعني غيعطيوني كوند فيتاس في السونس افون. اين فوا تقيس سي 0 غتسكت منها وحده دونك غيبقى موين فيتاس، والطومبوريزاتور غيبدا يحسب. ابخي ان سيغتان طون تيتحل الطومبوريزاتور ويبقى خدامه ليا غير ال 1 بوحده اللي هي بتيت فيتاس. ابخي اين فوا نقيس سي 1 تيعطيني لاري. ونعاودو السيميلاسيون. دونك هنا خدامه ال 1 ال 3 ال 4 يعني غروند فيتاس في السونس افون. تقيس سي 1 غتسكت ال 3 غتبقى ال 1 و ال 4. ابخي ملي يسالي لو طون ال 4 حتى هي غتسكت غيعطيني بتيت فيتاس، و سي 1 غتعطيني لاري. دونك الشيما دو برونشمون دونك il y a دو ميثود. لا ميثود الاولى هي اللي درنا دابا، غنبرونشي ال 1 و ال 3 و ال 4 مع الفارياتور نعطيهم 24 فولت نخرجها للفارياتور. ولا ميثود الثانيه حتى هي ساهله. دونك تندير كونتاكتور كا ام 1 غنخرج منه 3 خيوطه غيعطيوني غروند فيتاس في لو سونس. بيان سور عندنا سونس واحد هنايا. ملي غتقيس سي 0 غتخدم ليا موين فيتاس غتبقى ال 1 و ال 4 وتبدا الطومبوريزاسيون تحسب. اين فوا يسالي لو طون غيتسد لو كونتاكت تي 1 يخدم ليا كونتاكتور الاخراني ويقطع على اللي قبل منه ونخرج منه غير ال 1 هي سونس افون. ملي تقيس سي 1 غيعطيني لاري. لاحظتوا هاد الشيما الثانيه بحال الشيما اللي كانت قبل منها. بيان سور هنا زيدا الطومبوريزاسيون. دونك لا كان ما كانش الطومبوريزاسيون غتلقى تقريبا نفس الشيما ديال لو كيتشارج اللي قبل. il suffit de changer هاد لي كونتاكت اللي غيوصلوا للفارياتور هما اللي تيختلفوا كيفاش غنبرونشيهم. دونك لاحظتوا لا ميثود 2 سي تري سامبل بارابور لا ميثود 1، مي بزاف لي فورماتور ما تيخدموش بهاد لا ميثود الثانيه.
اغلبيه يخدم بالميثود الاولى. ما عرفتش علاش، مي كوميم مزيانه للدراري يتعلموا وليدو ميثود باش ما يلقاش بروبليم في ليكزامان. سيرتو il suffit باش يعرف يشرحها كيفاش يدير الراكوردمون ديال الشيما مع الفارياتور دو فيتاس، هذا هو اللي مهم. الوغ هنايا الشيما جلوبال فيها لي دو ميثود. دونك باش تصايب الشيما اول حاجه تحط طابل فيريتي باش تعرف لي كومبينيزون اللي غتخدم بهم. دونك باغ اكزومبل دابا تخدم مثلا كروند فيتاس هي 1011 يعني 3 كونتاكتور خصهم يخدموا في البدايه، ابخي 1001 يعني يخدموا جوج، ابخي 100 يخدموا واحد، وتبدا تشوف واش غتخدم الميثود الاولى او الثانيه.